رحت اجيب مخلل البصل، لقيت الكيلو عامل 70 جنيه. طب وليه؟ ده انا هعمل الكيلو مش هيكلفنا 10 جنيه، وكمان بخطوة واحدة بس اقدر احتفظ بيه لشهر رمضان، وبخطوة تانية اقدر اكله تاني يوم على طول من غير 70 جنيه ولا حاجة. اول حاجة كده انا جبت البصل القرمة الصغنن ده الكيلو ونص ب10 جنيه. جبت 3 كيلو ب20 جنيه. اول حاجة حطيتهم في طبق كبير، وبعدين حطيت عليهم مية سخنة بتغلي، وسبت لحد المية ما بردت خالص، وبعدين قشرتهم. هنعمل بقى التحقيقة بتاعت المخلل بتاعتنا. عندي فلكين من الخل، وعندي كده ربع كيلو من الفلفل الاحمر او هريسه الشطه، وجزرتين كده مبشورين. هبدا اقلب كل المكونات مع بعضها، وبعدين اضيفهم في برطمان يكون متعقم معايا. لو احنا عايزين البصل بتاعنا ناكله بعد يوم واحد، هنحطه ياخد غلوة على البوتاجاز وهو بقش. لو احنا عايزين ناكله في شهر رمضان، هنعمله زي ما احنا عملناه بالطريقة دي كده. بعد كده بقى عندي هنا لتر من المية اللي هي كانت مغلية وسبتها لحد ما بقت دافية بس. احط فيها معلقة من السكر و5 معالق من الملح، واحط فيه كمان الفنجان الخل اللي احنا قايلين عليه من شوية. هندوبهم كويس، وبعدين نضيفهم على طول على البصل بتاعنا. هناكله بعد قد ايه يا عبير؟ انت عملتيه النهارده، فوته بكره، وبعد بكره على طول تاكليه.